والله انا حاسه اني مقصره مع حنفي. الواحده برضك لازم تخلي بالها من جوزها. اه، مفيش غيرها هي اللي هتوعيني. استاذه ياسمين عز بتاعت الفرعون الصغير الكبير. يا ريت يا مدام تكوي بيجامة جوزك قبل ما ينام. لازم قبل ما ينام تكوي بيجامته قبل ما ينام. فسؤالي ليكي انت ليه ما بتكويش بيجامات جوزك؟ ليه؟ ايه؟ اكوي بيجامه حنفي قبل ما ينام؟ الله، طب ليه يعني؟ تخيلي ما تكويش بيجامته وينام بيها مكرمشه ومفعكشه، ويروح في الحلم مشوار فجأة كده ولا كده بهدوم مكسرة وبيجامة مكسرة ومكرمشة. الناس تقول علينا ايه في الحلم؟ مشوار فجأة في الحلم؟ اه صحيح، الناس يقولوا علينا ايه؟ مش عيب عليكي؟ افرضي جاله اي مشوار فجائي في الحلم على صاحبه، افرضي رايح فرح، حلم انه رايح فرح. فرح بالبيجامه؟ عليكي ايه؟ انا مش هيقولوا عليا، انا مش مراته، انت مراته. انا قاعده معززه مرزه في الاستوديو بتاعي، ماليش علاقه، انت اللي عليكي العلاقه وانت اللي ليكي علاقه. يقولوا ايه؟ مراته مش مهتمه بيه؟ منيماه في بيجامه مكربشه وتضحكي الناس علينا؟ لا فاشا. مش ده جوزك حبيبك اللي جايب لك الروايش تشغلي بيهم على السفره وانت بتقسمي الفرخه نصين، وهو اللي جاب لك الفرخه؟ هو اللي جاب لك النصين؟ هو ولا مش هو؟ ردي عليا. والله ما جابش هوايش ولا جاب فرخه. اهتمامك بجوزك في الاحلام اهم من اهتمامك بيه في الواقع. خلاص عرفت هعمل ايه. يوه، انا عاوزه اكويلك الفانلة.